sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. مش عشان هي بنتي، لا عشان هي كده فعلا. وربنا يتم لكم السعاده والخير والذريه الصالحه الحسنه ان شاء الله. ربنا يرزقك الذريه الصالحه ويحميك ويحفظك ليا ابني الوحيد، ربنا يخليك يبارك فيك ويا رب يملى بيته سعاده وحب وحنان ويرزقك يا رب ورزق عيالك. يا هنا الف مبروك، ربنا يا حبيبتي يكملك على خير ويرزقكم بالذريه الصالحه ويجمع بينكم بالامين في الخير يا رب. ومبروك يا امين، وربنا يا رب يخليكم لبعض وما يحرمكوش من بعض ابدا، وخلي بالك من نهله وحطها في عينك الاثنين، وربنا يدوم بينكم محبه يا رب. الف مبروك حبيبي، وربنا يتمم لك بخير ان شاء الله. وعايزك بس تفتكر حاجه، عايزك تفتكر لو هي زعلتك، القهوه عمرها ما زعلتك. مش عايزك تنسانا ولا تنسى اللب الابيض والمريند برتقان ولا حمزه وخروجاتنا في التجمع. مش عايزك تنسى الصياعه، عايزك تنساني. اخويا امين عادل، الف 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 مبروك يا اخويا، ربنا يتمم على خير ان شاء الله. انا عايز اقول لك ان انا افتقدتك اصلا النهارده، يوم بجد انا فرحان لك من قلبي. الف الف مبروك اخويا. نهله وامين، الف الف مبروك، وربنا يخليكم لبعض يا رب وما يحرمكوش من بعض ابدا. والكلام اللي انا هقوله ده يعني موجه لامين اكتر من هو موجه لنهله. انا عايز اقول له خلي بالك من نهله، عشان نهلة دي يعني اغلى حد عندنا كلنا في البيت، يعني يعتبر ساعات انا بحس انها امي من كتر ما هي بتحبني وبتخاف عليا. فيعني حاسب مني بقى، لان انا بغيره منك ان انت هتاخد الحب والاهتمام والحاجات الحلوه اللي في نهلة دي كلها لوحدك.
الاوضه ان انا هبقى لوحدي اكتر من فرحتي بيهم عشان ما اكدبش. وربنا يخليكم بعض تاني. اخويا امين عادل، تيشيرتات البولو، ماتشات الاهلي، حاجات كتيره قوي هنفتكرها. يا امين عادل ارجع لنا، حاول تفكر الف مره على القران انت تاخده. انا في حاجه انا نسيها، السود عيون. لا امين، الف مبروك ليكم انتوا الاثنين. ان شاء الله الايام الجايه تبقى حلوه ليكم. عايزه اقول لك امين ان انت اول ما جيت ما كنتش طايقاك، ما كنتش بقبلك، يعني كان نفسي ان الخطوبه تتفك عشان انت جاي تاخد مني نهله يعني. بس بعد كده عرفت ان انت يعني اخويا اللي بيغلس عليا، وفعلا ربنا كرمنا بيك يعني. ان شاء الله تبقوا احسن اثنين زوج وزوجه. الف مبروك لكم كل الاثنين، ربنا يكمل لكم على خير، وان شاء الله اشيل ولادكم وربنا يرزقكم بالسريه الصالحه وتكونوا معانا العمر كله. نهلة الف مبروك، وكنت حابب اقول لك ان انا بحبك، وان شاء الله ربنا يكرمنا في حياتنا اللي جايه ونبهدل الدنيا عيال. قلنا ايه؟ ياسين باي؟ ياسين. وان شاء الله ربنا يبارك لنا في حياتنا. وكنت عايز اقول لك ابوس ايديك كفايه. عيط يلي مش معايا. عيط. انا بحبك قوي، ربنا يخليك ليا يا رب، ويخلي لنا كل اهلنا ويخليك ليهم، ويا رب يدينا الصحه كده عشان نفضل على طول مع بعض، وربنا يخلينا لبعض على طول. و يا رب حياتنا اللي جايه كلها تبقى سعيده ونفضل مبسوطين طول عمرنا.